كان بدي اعمل اكشلي محاميه او ادرس ترجمه لغات. طلعت بنايه اليجاف الاوديو فيجوال وعجبني شكلهم للعالم، لقيتهم كتير كول. قلت لها لامي انه بدي اشوف شو في هون. رحنا وهيك صار، قدمت وفتت. انه ما كان ببالي انه بحياتي رح صور افلام، مش انه تشايلد هود دريم وكنت عارفه من عمري 3 سنين ولا. بس باول سنه ثاني سنه تقريبا انغرمت بالضوء. حسيت انه شو هالسحر انه من الضوء بتطلع صوره. قالوا لي يعني بالدومين انه هاي مش شغله البنات، هاي شغله رجال. اشتغلت سنه سنتين اسيستنت دايركتور لانه هيدا هو الدومين يلي بيركب للمراه. بعدين قلت لهم ما بدي اشتغل دي او بي. بعدين صورت ذا شاور تبع ميشيل كامون على 35 ملم. كانت اول مره بشوف الكاميرا، تعرفت عليها على التصوير. واستعرت لايت ميتر ما كنت بعرف استعمله، تعلمت استعمله واخذت جايزه بس سينماتوغرافي عليه. قاموا قبلوا قالوا لي طيب اوكي فيك تكوني دي او بي. كل ما اروح على تصوير بخاف، ما بعرف اذا بعرف صور ولا لا. نهار اللي ببطل خايفه انا ورايحه على تصوير يعني ما بقى لازم صور. هيدا الخوف كتير حلو. هيدا الخوف it means you care. You wanna give all of yourself. السينماتوغرافي بالنسبة إلي هي القدرة انك تقدري تتخيلي كل لحظة من السيناريو كصورة. يعني كأنه ميوت الفيلم، كأنه ما في حكي وفي صورة، وهي الصورة حاملة مشاعر معينة، لأنه الفيلم هو مينلي بالنسبة إلي هو مشاعر. بقري وبكتب كل الصور اللي اجت على راسي، شو الضوء اللي بيجي على راسي، شو علاقتي مع الشخصيات. and then بقعد مع المخرج بسمع هو شو متخيل، هو شو حاسس. and maybe بصير في merging لهدول التو فيجنز. بعدين بتصير الريسيرش على الارض، لوكيشنز، كيف بدنا نصور، قد ايه معنا مصاري. ما معنا مصاري مثلا بفلافل، ما كان معنا مصاري ابدا. كل الاضاءه كانت نيونات. وقت الفيلم بده ينوجد مش مهم على شو بتصوري. Any DSLR camera can be a great tool to exercise. Any camera including the telephone. في ABCD بده واحد يتعلمهم، بده يكون بيعرف اللينس لشو والكاميرا لشو والإضاءة إن كان تungsten ولا الدايلايت. بده يكون physically fit وبده يكون عنده خيال كتير واسع. بحب يراقب الضوء، يتعلم يشوف الضوء. بحب الضوء كتير. إذا مدير تصوير كتير talented بيعرف شو عم يعمل، بس إذا باد ليدر للتيم تبعه اللي أوقات توصل ل 25 شخص بده يفشل. يعني المخرج ومدير التصوير مثل أب وأم للفريق، وقد ايه بيحترموا بعضهم وقد ايه بيحترموا بقية الفريق. بخلي كل الفريق يشتغل بكتير حب ليخلق هيدا الفيلم. التقنيات تبع كيف بدنا نصور وين بدنا نحط الإضاءة هيدا أهين شيء وأسخف شيء. بالآخر بيخلص الفيلم وبينزل الفيلم وبياخد جوائز الفيلم. شو بتتذكري؟ قديش كنا بنحب بعضنا، قديش كنا متفقين. خلصنا تصوير ورحنا على البيت قلنا يا الله ما رح شوفهم بكره. هيدا هو الشعور اللي بيبقى.